السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ غبرت عليكم ولكن جيتكم بفيديو زوين. شوفوا، ما كنتش غادي نصور حتى بديت داخله لهاد البلاصة وعجباتني وجاتني واعرة وقلت علاش لا ما نصورش معاكم. شوفوا هاد المنطقة هادي، واحد البلاصة اللي واو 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 واعره. حنا اليوم في اقشور، واحد البلاصة زوينه. حنا يلاه داخلين، شوفوا معنا الدنيا، كاين شوية تكرفيس في الطريق، stationnement، الدنيا عامره. المهم ماشي مشكل، هادشي كله كيفوت. ملي كتوصلوا تشوفوا الدنيا زوينه. خليكم معايا وتشوفوا الدنيا كي دايرة. في كل فيديو كنشكر لكم البلاصة اللي مشيت ليها وكنقول لكم احسن بلاصه، ومني كنمشي لبلاصه اخرى كنكتشف بانها حتى هي احسن بلاصه. الصراحة مناطق كاملة واعرة زوينه. الناس اللي كيعرفوني معايا في القناة من الاول كيعرفوا بان الزوج ديالي من مدينة تطوان، وانا مني كنت بنت وانا كنبيع ونشري وكنمشي للشمال. يعني الصيف ديالي كامل تيكون تما، وحتى وسط العام وحتى في جميع العطل كنكونوا تما. كل عام كنكتشف الجديد، كل عام كنكتشف الجديد. هاد العام طلعت لهاد الجهة هادي، جهة فتنا الفنيدق. كنلقاو تمايا بحوره اللي خطر، شي حوايج اللي ما صورتهمش. والله العظيم الا بزاف البلايص ما صورتهمش. كيف ما تنقول لكم ديما راه الدنيا عامرة وهادي ما كنلقاش الفرص، وشي مرات غير كنعكز وصافي. هادشي اللي عطا الله. تنبغي كنكون خارجه مع وليداتي صافي وتنعيا نبقى هازه التليفون ونصور. المهم كاين ما يتشاف الصراحه، وما كاين محسن من الشمال في وسط العام. يمشي الانسان اللي بغى يشوف، اللي بغى يتمنظر، اللي بغى يكتشف، يمشي في وسط العام. المهم اليوم انا جبتكم معايا الاقشور، وانا راه ما كنجيش نصور لكم فين كنمشي على اساس انني نعيق عليكم ولا حيت كون باغية نعيق. غادي نصور لكم بزاف د البلايص وغادي نصور لكم كل نهار، لانني انا كنجلس المدة ديال الشهر، يعني شهر، وكنخرج يوميا، كنخرج يوميا فين كنمشي وما كنصورش القهاوي، ما كنصورش بزاف د الحوايج كندوزهم في نهاري. كنصور لكم الحوايج اللي كنبغيكم نتوما تستافدوا منهم. كنبغي نهار الانسان يطلع للشمال. انا كندوي على الناس ديال المنطقة اللي انا فيها حاليا في بني ملال. الناس منين يطلعوا للشمال يمشيو لهاد البلايص يشوفوا تا هما. بحال العام اللي فات كنت مشيت للجبهه، مشيت للواد لاو، مشيت لتارغه. يعني والناس ملي كيتواصلوا معايا وتيقولوا لي شكرا، هاد البلاصة عمرنا ما عرفناها حتى شفناك انتيا درتيها وهادي وحنا مشينا ليها وراه فعلا عجباتنا. هكا كنفرح انايا، كنقول بعدا راه au moins الا استافدوا من عندي غير 10 د الناس راه هذا رباح. هذا الشيء علاش كنصور لكم انا فين كنمشي، وما كنصورش كيف ما قلت لكم كلشي، وما كنصورش لكم يوميا، لان ما كنخلي فين كنمشي. ملي كتكون بلاصة اللي باينة ومعروفة وكاع الناس كيعرفوها لا داعي انني نصورها. المهم اليوم كان الاختيار ديالنا هو اقشور. اقشور لواحد بلاصة اللي هي غنية عن التعريف، اكثرية الناس كيعرفوها ويقدروا يكونوا ناس ما كيعرفوهاش. المهم انا كنت كنعجز نمشي ليها، كنت فين ما كنطلع للشمال تنعجز انني نمشي ليها. وهذا العام قررت نوصل، ديت الدراري باش يشوفوا. وكيف ما تنقول لكم انا اي بلاصة كنسمع بها كيعجبني نمشي ليها باش ندي وليداتي حتى هما يشوفوا، وكاو كيكونوا صحابهم يهضروا، كيكونوا يدووا على هاد المنطقة وهادي، تيكونوا حتى هما واخدين فكرة عليها، حتى هما déjà مشاو ليها. واليوم كيف ما قلت لكم قررنا اننا نجيو. كانت واحد الحرارة اللي جد مفرطة. وغير باش نوضح لكم، انا منين حاليا دابا كنمونطي الفيديو راه انا في بني ملال، يعني ساليت من ال congé ديالي وجيت للدار، وعاده باش بديت كنمونطي لكم les vidéos كنحط لكم. كنت جبت وليداتي ومشيت واحد السيمانة لاكادير بوحدي اللي خديتها بحال الهدنة، جلست بوحدي، زكيت اموري، عاود التفكير في بزاف ديال الحوايج اللي دازوا في حياتي. المهم خديت سيمانه ديال الراحة اللي كنت فيها. بوحدي، ما ديتش الدراري وما صورتش. الناس اللي متبعيني في الانستغرام راه كيشوفوا les stories ديالي، كنحط les stories. اما في اليوتيوب ما صورت حتى فيديو، ما بغيتش، بغيت نرتاح، بغيت نكون مع راسي واحد شويه، كيف ما قلت لكم نعاود التفكير في بزاف ديال الحوايج، وباش نرجع لكم بواحد الطاقة اللي ايجابية ونرجع بواحد النفسية اللي مرتاحة اللي نقدر نعطي بها شي حاجه. وهذا الشيء اللي كاين. المهم كيف ما قلت لكم احنا اليوم رحنا في اقشور. هانتوما كيف ما كتشوفوا الطبيعه، واحد المنطقة اللي رائعة حتى هي، غادي تلقاو فيها الكرا، فيها السكنة حدا الشلال. منطقة اللي كتطلب شوية المجهود، كتطلب سبرديله، نصيحة سبرديله. كيف ما شفتوا الارض شوية كتزلق. دوزنا هاد الكليسه هادي. المهم راه الدنيا كاملة زوينة فين ما مشيتو فين ما جلستو. هربنا شوية على الناس اللي ولاو لتحت، الدنيا عامرة عامرة عامره، ما كاينش فين تجلسو. جينا هنايا كيف ما تشوفوا الماء والخضره، الطبيعة واعرة والجو حتى هو واعر، واحد البرودة ما نعاودش ليكم. وكاين حتى واحد البلايص كما مشيتو بعدا كاين فين يعوموا الدراري، هادشي اللي زوين. فين ما جلستو كاين دايرين بلايصات فين يعوموا الدراري. ودابا غادي نمشيو نشوفو عند السيد اللي غنشوفو ناخدو شي طاجين ولا شي حاجه. يلاه لقيتوني غادي نوض نشوف اشنو دايرين، ناخدو شي حاجة من ناكلو ولا دايرة الساعة ديال الغدا نتغداو ونشوفو من بعد شنو غادي نديرو. طاجين كبير. إيه كبير بحال هادو. باقي معطل. كاين شلاضه دابا. باينة شليضه باينة شطاجين، هذا باقي معطل. كاين ها هو طالب واجد. الدجاج والله. هو كاين كلشي فيه غير الدجاج. يوجد او نوجدوه بحال بحال بحال. يلا جيبي لنا. دور الكونة. الصراحة المنطقة واعرة بزاف، واعرة مأمنه، تجلسوا تاخذوا راحتكم، ما كاينش اللي يوصلكم. الناس نقيين، الناس في المستوى، كاين البراني، كاين ولاد البلاد، الدنيا عامرة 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 ما نقولش لكم، ولكني ما كاينش اللي اديك، ما كاينش اللي يوصلك. كاينين هكا ديال les espaces اللي تيعوموا فيهم الوليدات، تيكونوا اصلا هذوك الناس مثلا اللي تيكريو هنايا les parasols واللي تيطيبوا الغدا وتشرب عندهم اتاي، تيكونوا واخدين واحد شادين واحد المساحة ومنقينها، تيقول لك غير خلي الوليدات يعوموا هنا راه كاين الامان. المهم كاين الامان، الامان الصراحة. عجبتني انا البلاصة، عجبتني البرودة اللي لقيت هنايا، لان كيف ما قلت لكم كانت واحد الحرارة، وهاد البلاصة فين جلست بالضبط كانت باردة. المهم خليت هنا الدراري كيعوموا ياخذوا راحتهم، وغادي نبدلوا البلاصة باش نشوفوا كل شيء تقريبا، ما نجيوش وما نشوفوش. المهم حنا راه ما وصلناش بحال نقولوا المنبع بلاصة الشلال. انا عييت وما كنتش جايبه السبرديله كيف ما قلت لكم، و normalement قالوا لينا الناس خصكم لا بغيتو تجيو لهاد البلاصة خصكم زعما لا بغيتو توصلوا للشلالات خصكم تجيو بالصباح بكري الا بغيتو تطلعوا وتنزلوا، اما لا بغيتو تباتوا تما ماشي مشكل واخا تطلعوا. حنا ما كناش ناويين نباتوا، انا راه جيت من تطوان وصلت حتى لهنا، وكانت الطريق اللي شوية قاصحة، وغادي نرجع في العشية. وهنا راه انا مشيت انا والدراري باش غنبدلو هذيك البلاصة اللي كنا جالسين فيها، غنمشيو نجلسو في بلاصة اخرى نشربوا اتاي. هاد السيد اللي جلسنا عنده ما عندوش اتاي. المهم فين ما مشيتو كاينه الماكلة، كاين القهاوي، كاين اتاي، كاين اللي بغيتوها كاينه، وكاين فين تجلسوا، دايرين بلايص زوينين فين تجلسوا، جليسات اللي مرتاحين ومضلين. قلت لكم دوزنا واحد النهار اللي رائع رائع بزاف. الدراري عجبهم الحال، عجبهم الحال حيت لقاو هنا منين ينقزوا. قال لك البحر ما كنلقاوش منين نقزوا، هنا كيطلعوا فوق هذاك الصخر وكينقزوا. ولكن كاين الامانه، نتوما كيف ما تتشوفوا الدنيا راه مساحة اللي صغيرة ونقيه نقية نقية، تشوفوا فيها وجهكم وكيجلسوا وليداتك en face معاك، انت جالس وهما en face معاك. هذا هو الفضل من هذا الشيء كامل، ما يبعدوش عليك، كتبقى مخلوع ومستريسي معاهم. المهم كيكونوا en face معاك، احسن حاجه. صافي، هنا جلسنا كنشربوا كويس ديال اتاي، جليسه اللي زوينة وبارده كيف ما قلت لكم، الشجر، الماء. المهم ما عندي ما نقول، شي حاجة اللي واعرة واعرة بزاف. وهنا غادي نقول لكم بسلامه وخليت لكم الراحة، ونتلاقاو في فيديو جديد. غادي نبداو ان شاء الله الروتينات، غادي نبداو الدخول المدرسي، الكتوبه، الجري عليا نجري عليك، الفياق بكري. نتمنى يا ربي نتلاقاو في شي حاجة اللي زوينة كيف ما تنقول لكم ديما، شي حاجة اللي نستافدوا منها جميع. وما تنساوش اللي باقي ما تابوناش يتابونا معنا، واللي تشاف الفيديو حتى لهنا انا كنفكركم ما تنساوش les likes، وخليت لكم الراحة.